بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح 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 ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا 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 فسبح بحمد ربك واستغفره إنه
كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا